البنات، لو كان شفتوا هاد الشعر كيفاش كان مبهدل، حالته حاله ولا وشنو غادي نقول لك، يعني زوج المرات وانا نقطعو في عام واحد، كنردو et coupe garçon بسبب ديال المشاكل اللي كانوا عندي معاه. اللهم لك الحمد اختي. شوفي، راني كنرجع شعري كما كان وكما راني نبغيه شوية بشويه. دروك راني الصراحة وصلت لواحد النتيجة بعدا اللي هي مرضيه، ومازال ان شاء الله للطول ويزيد يقوى وتزيد الشعرة تقوى. تبعي معايا اختي الفيديو وما تمشي حتى البلاصه، وديري واحد l'abonné وديري واحد ال like وديري واحد التعليق زوين وواحد الجرس راه تما فعليه باش انا نعطيك كلشي الجديد ديالي وشنو كندير لشعري وكيفاش كان وكيفاش ولا. اختي، نقول لك واحد الحاجه: كنتي معكازه غادي تنوضي دروك دروك. ما كنتيش معكازه، كنتي بحالي بغيتي تعتني بشعرك وبالبشره ديالك وبراسك، راه ما نوصيكش. انت كنت وعدتكم بهذاك البخاخ اللي تمشيو معايا ونديروا حاجة بحاجه. وهذه زيت النيم البنات، شجرة النيم. سيري لجوجل اختي وبحثي عليها وعرفي الفوائد ديال شجرة زيت النيم وشنو هما الفوائد ديالها. شوفي لي كي طبيعية 100% البنات، شركة ايطالية هي اللي كديرهم. البنات، راني دايرها في شعري دابا. هادشي اللي راكم تشوفوا في شعري راه ماشي منفخ، هادي الزيت البنات كتصلح للفراغات. ها نتوما تشوفي، ساهله وما تعبك ما والو، غير ديريها في الفراغات 2 سوايع قبل ولا ليلة قبل ولا ودوشي صافي. اختي، يلاه معايا نديرو البخاخ ديالنا. البنات، ها هو عادي جدا، ديري الماء هكا، ما ياخذش منك حتى 4 دقائق. زيدي اختي شوية الماء، شدي واحد شوية نتاع البصله هكا، كاع ماشي ضروري كاع وحده. المهم الا كنتي بغيتي ديري الكمية بزاف، نتوما زوج ولا، ديريها اختي، قصيها هكا، ساهله. انا غادي ندير هادي كاع هكا. شوفي حتى هاد القشور ديريه ياك. جيبي اختي الحلبة هكا، واحد شوية ديال الحلبة هكا، غير معلقه صغيره. جيبي اختي شي هكا نتاع عود النوار كي تقولوا له نتوما، شي حبات، اي شي حبات البنات، ما تكثروش، اي شي حبات في ريحه البصله. من تاكلوا الرمان اختي ما ترميوهش، ضروري يدخل في الوصفه. ها هو، ها هو، رمي واحد الزوج هكا. جيبي اختي واحد، ديري لها هكا هكا، قسميها على زوج، ديري وحده ولا ديري زوج فصوص هكا. ها شوفيهم هكا ورميهم تما. البنات، رمي غير واحد المعلقة هكا صغيره، غير هكا غير هكا. ما تنسيش ترمي واحد المعلقة ديال السكر، ما تنسيهاش. السكر راه زين للشعر. ديري له هكا، غادي يكون عندك واحد البخاخ وشنو غادي نقول لك، فيه كل شيء وطبيعي. ديريه لبناتك وديريه لراسك وديريه لشعرك وردي عليا الخبر وتشوفي. انا شعري كان كاع مشى البنات. هكا البنات، خليوه، غطيوه وخليوه يطبخ واحد 4 دقائق. البنات، ها نتوما شوفوا كيفاش، شفتوا؟ صافي، طفيوا البنات البوطه. شوفوا اللون اللي طلق. غادي تخليوه واحد 10 دقائق يدفى وفي نفس الوقت يختر هذاك الشيء. صافي عليه، راه كلشي داك الشيء طلق. غادي نطفي عليه البوطه البنات، وها نتوما شوفوا اللون كي داير. ها غادي نخليه هنا 10 دقائق ولا 5 دقائق بلا ما برد شوية وغادي نكمل معكم. ما تمشيو فينا. البنات، صافي، صفيو هادشي وديروه في البخاخ ديالكم، وراه تقدروا تحتفظوا به في الثلاجة واخا حتى 4 ايام، 5 ايام، راه ما كيخسرش مع البرودة. وتقدري كاع ديري به ثلاثة المرات في السيمانه، ما تعكزيلوش، راه واعر. غير داوميه وردي عليا الخبار. على الاقل بعد هذا يكون عندك. وانا راه كنستعمل هذيك زيت النيم، كنديرها les racines ديالي. وراها كتعمر الفراغات وكتساعد بزاف هذيك زيت النيم. ومع la gamme ديالي ديال الشعر، الماسك والشامبوان ديالي طبيعي. المهم البنات، نتوما مع الفيديوهات غادي تشوفوا الفرق ديال الشعر فاش كتعتني فيه به، يعني نيشان. وبصحتكم وراحتكم، وديروها لبناتكم وما تعكزوش البنات، وردوا عليا في les commentaires، وما تنساوليش واحد l'abonné وتفعلوا.